Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salut tout le monde. Dans cette vidéo, je vais, Inch'Allah, essayer de un peu simplifier les concepts d'Antigone, boîte à merveilles, et aussi le dernier jour de condamné à mort pour les étudiants, les élèves du première année baccalauréat. السبب أولا لهذه الفيديو هو محاولة المساهمة، لأن بزاف ديال التلاميذ ما عندهمش القدرة أنهم يديروا السوايع في اللغة الفرنسية، والسبب أيضا وجيه هو الطريقة التي تم تقديم اللغة الفرنسية فيها في المدرسة المغربية. C'est parce que je tiens à aider un peu en simplifiant les choses. في هذا الفيديو اولا غادي نوضعكم في واحد الصوره ديال القصه ديال أنتيغون، السياق التاريخي اللي جات فيه، لو كونتكست هيستوريك، ابتداء من القصه القديمه ديال سوفوكل، لان هذه القصه اللي كاينه قدامنا ديال أنتيغون ديال جون أنوي هي محاوله اعاده صياغه القصه الاساسيه ديال أنتيغون اللي تعود الغريك أنتيك، يعني الزمن الإغريقي القديم، يعني 442 افون جيسي كري قبل الميلاد. لذلك في هذا الفيديو اولا غادي نعرفوا من الاشياء اللي كل تلميذ خصو يعرفها، على الاقل في هاد لي زوفر، لي 3 زوفر que vous allez avoir dans le national l'examen national. اولا كي هي لوتور، الا بدينا حنا غادي نبداو أنتيغون ان شاء الله. اذا لوتور سي جون أنوي، ومزيان نكتبوه ونسطروا عليه ونعرفوا كيفاش كيتكتب، ونكتبوه ماشي غير نحفظوه، نكتبوه باش اون فوا نكونوا نجاوبوا في الامتحان ما نكتبوش غلط. لو جونر دي تياتر باغ اكزومبل، تقدر تلقى اون كيستيون: كيل اي لو جونر دو سو تكست. c'est une théâtre, pièce théâtrale, est une tragédie moderne. Pays d'origine la France, date d'écriture 1942, date d'apparition 1946. هادو بعض المعلومات اللي مهمين. نمشيو نتكلموا على أنتيغون وعلى السياق التاريخي فين جات. Antigone est une tragédie grecque de Sophocle dont la date de création précise n'est pas certain, mais se situe probablement en 442 avant Jésus-Christ كما سبق قلت لكم. هي واحد تراجيديا تنتمي للعصر اليوناني القديم التي كتبها سوفوكل، اللي ما عرفناش بالضبط فوقاش، ولكن يقدرون أنه قبل 442 قبل ميلاد المسيح عليه السلام. Il appartient au cycle des pièces تبان. تبان نسبة لتب اللي غادي المكان اللي غادي تجرى فيه الحادثة ديال أنتيغون، décrivant le sort tragique d'Édipe, roi de Thèbes, et ses descendants. Alors, c'est une photo de Sophocle. قبل ما نمشيو نتكلموا على إيديب، خلينا نتكلموا على ليجوند. قبل ما نتكلموا على أنتيغون اللي هي بنت، اللي هي لا في ديديب، نتكلموا على لا ليجوند ديديب. شنو وقع؟ إيديب هو لو فيس ديال واحد ديال لو روا qui s'appelle Jocaste et Laos, sa maman. Alors, Jocaste était, كما قلنا، هو كان لو روا، هو الملك في تيب، في هذيك المنطقة ديال تيب. ملي حملت لاوس بإيديب، ils ont consulté l'oracle. يعني l'oracle بحال هو داك الشواف اللي تيشوف المستقبل، مازال غادي نتكلموا عليه حتى هو بشكل بيان ديتايي. ملي استشروه قال لهم بانه لو فيس كو فوزالي افواغ غادي ينتهي به الامر انه غادي يقتل الاب ديالو وغادي يتزوج بالام ديالو. الوغ بري دو بانيك، خافوا. ملي خافوا قرروا انهم يتخلصوا. ils ont décidé d'abandonner إيديب. شنو داروا؟ عطاوه لواحد لو بيرجي. هذاك لو بيرجي واحد الراعي، على اساس va l'emmener, va le porter vers une montagne ويخليه تما باش ياكلوه لي بيت، باش ياكلوه الحيوانات. هذا هو في الطريق ديالهم sur la route. Ils ont rencontré
ils ont rencontré واحد الحامية ديال واحد الملك دو بوليب لو روا دو كورنث. هذاك لو روا ديك الحامية ديال لو روا دو كورنث لما عرفوا بأنه لو بيرجي بغى يتخلص من هذاك الطفل اللي هو أوديب، طلبوا منه انهم يخليوه يعطيوه لهم باش يكون ابن ديال هذاك الملك اللي هو بوليب. إذن Oedipe grandit à Corinthe jusqu'au jour où, poussé par la curiosité, il suit la route de Delphes pour consulter l'oracle d'Apollon. هنا كاينين جوج د الروايات. كاين الرواية الأولى كتقول بأنه إيديب وقع بينه وبين شي جار ان dispute entre lui et un de ses cousins, de ses amis qui lui traita de bâtard، اتهموا بأنه ابن زنا. هو بداك لا كيريوزيتي ولو دوت مشى سول لوراكل بيتي. هاد لوراكل قال له نفس الشيء اللي كان قالوا ديجا الاب ديالو، قال له بانه غادي تقتل الاب ديالك وغادي تزوج الام ديالك. Alors Édipe, pris de panique et de peur, il a quitté Corinthe ومشى مباشرة اتجه نحو لا فيل فوازين اللي غادي تكون هي ثاب. تاب يعني المدينة الأصلية ديال اللي كاين فيها لاوس والجوكاس اللي هما الأب والأم الأصليين ديالو. في لاغوت باش نختصر لكم، في لاغوت تلقى بالملك وما عرفش لاوس Édipe ما عرفش لاوس et se dispute، تقاتلوا et là tué son père sans savoir qu'il est son père. ملي وصل المدينة ديال تاب و ناريفون ا تاب، Édipe rencontre Sphinx، هذه une créature alliée avec un corps de lion et un buste de femme qui terrifie la ville. هاد الفليو، هاد المصيبة اللي كانت في المدينة ديال تاب، هاد السفنكس اللي كان يعني عنده الشكل ديال الجسد وعنده لو بوست ديال واحد لا فام، كان كيخلع المدينة كلها. il parvint à résoudre l'énigme. هاد السفنكس شنو كان كيدير؟ كان كيطرح واحد لينيغم، واحد اللغز، واي واحد ما قدش يجاوب على داك اللغز كان كيقتلو، الى ان جاء إيديب وجاوب على اللغز ديالو والسفنكس سو سويسيد، انتحر اخيرا. هنا كريون اللي غادي نشوفوه من بين الشخصيات الرئيسيه اللي هو غادي يولي لو روا ديال تاب، غادي يستقبل إيديب استقبالا حارا كوما نيرو بطل، وغادي يكافئوا على داك الفعل ديالو انه نجاهم من السفنكس، انه غادي يزوجوا من جوكاست اللي هي لا مامون ديالو. غادي يولد مع جوكاست، غادي يولد دو غارسون اي دو في. لي دو غارسون اللي هما بولينيس و تيوكل اللي غادي نشوفوهم شخصيتين رئيسيتين، ولكن ما بانوش بزاف في بياس تياتر، ما بانوش اصلا في بياس تياترال اللي هو لو ليفر اللي كاين عندنا، لوفر اللي كاين عندنا. وولد اسمان اي اونتيغون اللي غادي نشوفوا كيفاش غادي تنتهي النهايه ديالهم هما ايضا. دو روتور من بعد غادي يعاود يبان واحد لو فليو اخر، تبان واحد المصيبه اخرى، وغادي يكون الحل ديالها ما يمكنش يوقف هذاك لو فليو الا عرفوا شكون هو القاتل الحقيقي، كي لو تيور كي لاساسان دو لاوس. هنا Édipe va faire appel à un oracle. L'oracle va avouer toute la vérité. La vérité هي أنه il a tué son père et qu'il a أنه تزوج، qu'il a marié، il se maria avec sa maman. على وقع هذا الحدث هذا، لا مامون اللي هي جوكاست se prend et se suicide، غادي تنتحر. وإيديب غادي il va crever ses yeux، غادي يخشي يديه في عينيه وغادي يمشي وغادي يخرج هو وغادي يغادر il fuit Thèbes pour trouver asile à Athènes avec sa fille Antigone. حتى الحدود هنا احنا كملنا لا ليجوند ديال إيديب. في الحلقة المجية إن شاء الله، في الحلقة المقبلة إن شاء الله، سوف أوضح وأشرح أهم الشخصيات الموجودة في أنتيغون بالتفصيل، ودور كل وحدة، كل شخصية على حدة. إلى هنا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وليس الأمر.